هذا البرنامج برعاية الفرجة ما تحلى كان مع سيدة. سيدة عالبنا متفاهمين. هيا نعيش المغامرات. مهمتنا نلقاو خريطة الكنز. شوف لازمنا نشوي ديليسو باش نلقاو الحل. سي بون لقيتها. ديليسو معمول بأعز حليب ديليس وفيه 10 فيتامينات. وانتي سيدة عيش المغامرات مع ديليسو بيغات. اكتشفوا بالنت ميني بات وردة جديدة للصغار كهو وللكبار زادة. وردة سرها المحبة. كوكو عسلامتكم الناس، اسمي سيرين داود، جيتكم من حديقة المنزه باش نعمل اليوم تارت سالي مع سايمة وجو دو فري. ان شاء الله تعجبكم. باي باي. مرحبا بكم في حلقة جديدة من كوجينة اليوم جونيور على قناة نسمة. اليوم معايا شيف جونيور اسمها سيرين. مرحبا سيرين. عايشك. شنو باش تطيب لنا اليوم؟ تارت سالي. نحب انا السالي راهو. كيفك؟ انا سالي. باهي وانت سكري. توا اول حاجة باش نبداو؟ باش نعملوا 250 غرام فرينة. اي بات. نحي الخاتم هنا. لازمكم ديما تغسلوا يديكم قبل ما طيبوا. انا كنت نغسل فيهم توا. ما نخل نغسلهم. فازي ولا سيرين هذي. باش نحطوا اول حاجه الفرينه. قداش فرينه سيرين؟ 250 غرام. 250 غرام فرينه. باش تهبط هذي. بلاش. اي ومن بعد نعملوا زبده. نعملوا شويه ملح. شويه. خوش نشف يجيك عليه تقعد يجيك مبلول. ميرسي. تجيك شرقيه في يجيك تعمل كيكه يوليو مقلقينك. باهي ونعملوا شويه بركه ملح. باهي حط شويه ملح. يصير زيد شويه هي بات سالي قلقش. على خاطر الملح مش باهي. مش باهي سي فغي. ومن بعد نحطوا الزبده. فازي نعملوا بدايه. ليه هبطها الكل هذيك الكل باش نستعملوها. بشوي نعطيك مغيرفه. خلصوا باي. خلطوا فاسون باش تخلط بيجيك تا. بلاش صحيتك. وتو باش نقعدوا نعملوا هكا باش تولي بات سابلي. ما ننزلوش عليها برشا على خاطر تولي يابسه وحنا نحبوها تولي كي الرمل سابلي. هكاكا نجم نقرمش. نقسموا شويه طعمها شويه. نحبوا من هذوما حفازات لي باليد. ديما طيب انت في الدار؟ ديما نساعد ماما. وساعات كي نهيك لها حاجه تقولي بلاش بيتك. صحيتك. عندك خويتك؟ عندي خو. واسمه الياس. وانا ولد اختي اسمه الياس. زوز كيف هاك. مش كيف برشا. انت خوك. وانت شنو تحب تولي كي تكبر؟ دونتيست. تحب تولي دونتيست. ثاني وقت بيك. كي شكون تعرف شكون دونتيست ولا انت وحدك هكاكا؟ يقرب مع ولد عمها. وشنو اللي الحاجه اللي كي تخليك تتغرم بالتولي دونتيست؟ لما حالا هكاكا ملي كنت صغيره نحب نولي دونتيست حتى اللي كبرت ديجا نصرنا هكاكا برا. مازلت صغيره؟ مسيلش تو تكبر تقولوا كارني قعدت صغيره ولا؟ انا ان توكا ما قلتهاش راني قاعده نكبر بشويه وكل مره نفرح لي انا قاعده نكبر. قد ما تكبر زاد جو حتى صغيره زاد راهو جو. امبيونس الصغر يكون اخير. مازلت خاطر لا تخدم لا تكسل جوست تقرا وكهو لازمك تقرا كهو تبدا صغير. جوست نعملوا لها هكا وباش مغرومه انت؟ سي با غراف اقعد اعمل مغرومه بالدونس.
تشطح على شنو تشطح؟ نشطح على أي حاجة، أما الأكثرية على فرنسي أنجلي هكيك. دقيقة تعمل عمايل انت ولا إيه مثلا؟ أكبر عملة عملتها كي كسرت يدي اليمين. شو كسرت هاي تكلمي؟ أنا كيكا في الروضة فما بابيون تعديت خلطت عليها طحت على يدي. في جورة البابيون معناها. أي تفجعت من الأول، نلقى العباد الكل دايرين بيا هكا، وأنا وقتها كي مازلت كي حليت عيني مدوخة حليت عينيا نرى فيهم ضويب، قلت لهم اش بيكم؟ بعد كي عملت يدي كي وجعتني. حيت سهلة عليك. عايش. صافا تو. الحمد لله. راك شفتي. لاباس. أيوة عملت عملة أخرى أي مثلا. أنا وصحابي قبل النهار الحفلة بنهار أي قلنا باش نوليو بابيون. انتم عليه باش تمثلوا بابيون في الحفلة ولا؟ لا كيكا تحب تولي بابيون؟ أي. أي يا أخي. يا أخي نمشي نشد الجيلات ونحي حوايجي. تحكي بجدك؟ والله وش بيش شنو جاي لمخك اللي انت كي تنحي حوايجك تولي بابيون؟ مش كان أنا نحيت، انت وشكون؟ أنا وصحابي. برشا سارة. أي 5 كيكا منهم. تبيك ما لازمكش تمثل لها جملة. اي اخر مرة العملة دي ومامتو- راهم تغشوا عليك على الاخر. وقعدت ما غير حوايج بكيك. أي ما ضحكوش كل ما عليك نحي صحابك. لي كل ما نحي حوايجي ماما تعمل لي الوحش في عيني. هيك انا من العمل عمل. وديجا انا وقتها كي هبطت في الدروش ماما بقات تغزر باش تقول البناية درا شبيه هذايا مرضت ولا شبيه، بعد عرفت حوايج بيتنحى. من الحكاية باهي تحب انت تحط لي العظمة ولا انا نحط لك العظمة وانت تلم؟ باهي خلينا نزيدو نعملو نحنا شوية بعد نحط. باهي نزيدوها شوية. لازم هكا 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 بالكبير. اي لازم هذوما الزبدة تذوب. وعندك عمل اخر هكايا في علاقة بالبابيون؟ بعد نحيتها من مخي البابيون زبدة. اي الحمد لله. الحمد لله نحيتها من مخك. وشكون انت احسن صاحبة عندك؟ لما حاليا عندي برشا وحدين، انا قريت في 3 مكاتب، من الاول في الحديقة، لا نسيت شو اسمها. نسيتهم، حاسيلو الثانية لايك، والثالثة أنا تو في المنار اي في المنار بقيت نتذكر فيهم كان هما خاطر مازالوا يقراو معايا. إيه. رايا وامنه وبرشا وحدين قسم كامل بريسك. قعدتوا صحاب. اي باش قبل كنت تعمل كيكه نحط لك العظمه انا تو. باهي خلينا نعملو حفرة ستار في الوسط. هيك الحفره في الوسط. نحطو العظمة. تحب نعمل انا ولا انت؟ ما تحب؟ نعملو الزوز. باهي بزي نحطوا العظمه نخلطوا شويه وبعد شو نزيدوا شويه ماء حتى تتلم. انت تعملها في داركم؟ اي البارح برك عملتها. يا بيه. قلت لي مش ديما حقا طيب تخليك شمك. وخوك قد عمره خوك الساعه؟ 8 سنين. وانت قد 11. قراب لبعضكم. اكبر منه ب3 سنين. نزيدوا شويه ماء. لموها تو بالقديش قولك؟ بدي على الاخر خاطر نحسها باش تولي خلط وزلط. لا هاي سي بون تخلطت هاي تو. ملا خلنا نحي انا وكمل انت. اوكي اغسلهم بالقدا يجيك اي بس. بيان سور. وطوحي لهي تطلع اللي حطينا لها بزيد ماء مش مشكله. كاس ماء نحطوه. نزيدوا شويه. شطاو. لا نزيدوا شويه فارينه. باهي. هاي نزيد فما هي هون حتى لين تشرب مليح. مغرومه بالغناء ولا مش برشا. مش جوك؟ اي اي بيه. اما ما يصيرش ما ديما نحنا نعملو هكايا. انا كي نبدا نطيب مع ماما هذيك خلتني. اي نبداو- تخليك ساعات هاك ما حاجه. نحملش كي نبدا انا في الكوجينه وتبدا الراديو مسكر. ديما الغاجو محلو. اي ملا نحنا قاعدين ندورو هكا فما غنية دور دور خبز شعير وكعك محور خرجت من الحمام تفور شدوها لا تطيح التالي يا مان امان ماني وكودك سافر عليا وخلاني يزيك هاو. نغسلو هيا الدم الفرينة نزيدو مازالت نجم تتلم. احنا قعدنا ماخذين راحتنا نعملوا في العجينة.
انت كملت كل شيء وانا ما زلت نحي. ان شاء الله عاد ما حطيتش برشا المره هذه. ان شاء الله. يا ترى يا فوره انا يا ترى يا فاتوره. ديما هكا كي تظهر لكم جاريه زيدوها الماء. ليه زيدوها الفارينه باش تشرب. كي تظهر لكم يابسه زيدوا لها الماء. هكا وليت باهيه توا. خليوها ترتاح توا شويه. اي اما لازمنا نلموا على جنب. اي هانا باش نلموا. اغسل يديك بالكدا. خلم انا هذي بالكدا. او تشيز ما حبش تنحى. حك بالكدا. باهي. محليها العجينه. هايكا. ولا سيرين هذي ولا بابيون. محليهم هما راهو لي بابيون. ايوه سافرت انت قبل؟ نعم سافرت قبل ولا؟ اي بريسك الشهر اللي فات اي كنا في فرنسا. اي ديزني لاند غادي يجي مسح اخر ما حبش حطينا يديا كلهم فارينه وعجينه. مش باش يتنحى. امسح بهذيك بالكدا. عندي استوس باش نحيو العجينه. يلي هو لا شوف الساعه يجيك. نزيدو بالزبدة الفارينه. ما حبش تنحى. نحيوها بالفارينه. استوس هذيا وقت الحاجه جات. أو اجا ترى افرك يجيك بالفارينه تو تتنحى. لقينا زبدة مش فارينة. اي كي تحط الفارينه تشرب الزبده. فهمت فازه؟ هايلة الأستوس. هيدا فوالا. اش رايك فيها استوس الفارينه؟ محليها. هاوك اجينا نمشي نغسل يدينا. نشلوهم تو في ساعه خاطر قاعده لنا الفاخ. شفت هاك يجيك نباكو بعدين. هاو هاي نشلوهم نشفوهم توا. شكون انت؟ قلت لي عندك برشا صاحبات ما عندكش واحده بركه كلي طيحت الخاتم. ميرسي ميرسي بوكو. وعندك خالاتك ولا اولادهم ولا بناتهم تلعبوا؟ عندي خالتي أميرة يعطيها الصحة هي عطتني الغسات. ايه وعندي خالتي يسرى مازالت تقرا ان شاء الله أي. باش تولي انجينيرة. ان شاء الله. وعندي خالتي فات في فرنسا. مشينا بحذاها قلت لك الشهر هذه اللي كنت فات. بحذاها. أي. وين مشيتوا كي مشيت لفرنسا؟ مشينا لديزني لاند عالم اخر كبير. اي فما وحدين يباتوا كيكا بالاربع ايام بثلاث ايام وما يكملوهوش. اي حط هذيك في البوبي. تفرجت في لي سبيكتاكل وفي ميني وميكي ولي برانسيس هذوكم الكل وبلانش نيج وحمراء وهذوكم الكل. هذوكم الكل. وشفت الفوشيك في دارتيفيس وكل الجو هذا. وعملوا منطقة طلعوا الفوق كبير نتاع مكاي. نتاع ميكي اسمع يا سيدي كبير باهي. تو واش باش نحطوا في الفاخس نتاعنا؟ باش نحطوا دجاج ولا اسكالوب اللي تحبوا مقصوص صغير. اي نحطوا البطاطا. اي ذي بطاطا مقليه. نجمو زاده نصمتوها كيما تحبوا. ونحطوا العظام. عملنا العظام. كعبتين. جا نعملوه غابي. وي. قالك في الفكره بغيت نعملها انا غابي. ديما نعملو غابي العظام. نحبش نقعد نقص فيه. قد نقص الطروف هكا. غابي في ظهري. وفات الحكايه. واش تلعب مع ولاد خالتك وبنات خالتك؟ شنو الالعاب اللي تلعبوا؟ عندي كان ولد خالتي انا اللي في فرنسا. ايش تلعبوا كي تتقابلوا؟ مشينا ديزني لاند كيف ما ليه مع بعضكم معناش تلعبوا مع تبنيو بعضنا. ديار بالمخادد ولا تلعبوا غميبه؟ خويا يحب ديما يعمل خيمة. عملناه هما دارهم غادي صغيرونة اما شوفيه مش نورمال. هاي ما غادي تحسش برد. شوفيه عكس الداخل شوفيه والبرا برد. بارد كلاس. اي واش تقعد تلعب انت وياه ولد خالتك؟ اي هو عنده برشا لعب مغروم باللعب مش نورمال. يسيب اللعب الكل اي ونبداو نحنا هاتي لمو ونحنا بعد تبداو في شنيا؟ الاخر تقول لخالتي هاي لمو بعد في الاخر الدنيا. نخليوه الكل ونمشيو. صحيتو وتتغشى عليكم خالتك ولا اي تسامحكم خاطر صغار؟ لو حالت تغش علينا خاطر هما صغار مازالوا. انت اللي كبيره. اي انت كبيره ما في داركم وفي أي. خالتك وفي الدنيا الكل. اي نزيدوا شويه قوطه.
طلي جوتا بنينة. ديليس اللي يقول لك. وانا خنحل من الجبن غابي. هاي اوكي هو راهو ديجا حليته لك شويه انا. داكوغ اها. حطي لنا جوتا وانت جبن. تجي بنينه الطاخت هذه. وي. كيف يقول المثل صنع يدي حيط عيني. والله صنع يديا وحياة عينيا يا عيني يا عيني. حطوها الكل الجوتا. باين حطوها تبنن. حتى جبن هذيك بنين. يا ما لازم نحلوه باش ما يقعدش في بلاصه. حلو هاي حلو. خلينا ريقل شويه الدنيا خاطر الماعون تكدس. شكون باش يغسلوا توا الماعون من بعد؟ مع بعضنا مع بعضنا. اي به يد كي يد. مش انا وحدي صافا فرحت. هذه مازلنا باش تحقوها توا. نحيو الزيت أو كاين تشيز. شكون جيناتنا تتفرت الكل. نخليوه شويه للزين نجبن غابي. حطينا برشا. هذه الطاقة نتاعنا على كيفنا. نحنا نعملوا فيها نقرروا اللي نحبوا، وندلوا. قد ما نحبوا. وي. هاكا ولا؟ قلبي نظفوا هذيا القرب. شوف. هايك. يبدا خالط عاد بشويه وين توا نفوح. باهي؟ باه. حطوا شو الملح من غير ما نحطوا. لا من غير ما نحط. حطوا شويه. قد ديجا جبن وكل ملح. حطوا شويه حشيش. هذا نعناع شايح. حطوا شويه يبن. يعمل جو بنينة. من ريحته شوية. تشهي. هذيك شويه قليل. مش اللي تنقول لك نعمل بشكل عويدة الكبار ما يهبطوش. حتحتوه كما تقول مامي. هايك. فوالا اعمل مليح. تحبها انت الشرمولة؟ نحبها الشرمولة. وانت تعرفها الشرمولة؟ ايه بيان سور قصيرة. حطينا مالا نطيبها نتشرفوا. زايدة في العيد. بتحب البازين والقلية؟ انا متابعة. بالحق والله في العادة الصغار ما يحبوهمش. انا نحبهم. اي وش تحب اخر؟ تاكل المرقة؟ ايه تحبها المرقة؟ ما تحب الحوت زاد. مش برشا مش انواع الكل حقيقة. شنو اللي تحبه؟ تحب نحب الخبيت كينو. وكل لي فخي دماغ الساعة؟ ليه والله بنين هذوك بنين وكلهم منفعة راهو. ما يعجبونيش. ليه؟ نحب كونسي الحوت تحب تبدا السول؟ كبير هكا. تحب شخشخ. السول ولا؟ ايه باهي وذي نواد موسكاد اسمها بالعربي اسمها زوز الطيبة. وبنين يفوح على الاخر الماكلة الزعرة. باش نرحيوه هكا شوية منه. ريحته ظاهر فيها. سمع من قريب. ريته يحطوه زيادة في البيغي. كيف يعملوا زيادة كالمقرونة البيضاء. راهو شوية يزي. خلطوا مليح. طلع لك في خشمك. كسر لك العظمة انا. ايه ان شاء الله بنينة تطلع. انا حسيتها بنينة ديجا ريحتها بنينة. رولو بابي كملناه. مسكين. وعندك عمايل عملتهم مع صحابك في المكتب؟ لا ما حلا فما صاحبتي عملت لي عملة. شنو هي العملة زاد؟ هيك خلاص. نحنا بحذينا في المنار فما برشا يعني بيو سندويتشي دي بيتزاريا والكل. مرة بوها هذي صاحبتي ما في بالوش. يا اخي مشينا مع بعضنا انا وصاحبتي. خلينا نسميها باش نقعدش ديما صاحبتي. مشيت انا وايمنا للراديو. يا اخي هذا اسمه ستورون. ما فهمتش. يا اخي بقينا نحنا غادي. انا خلصت باش نفطروا يجيبوها. هذيك النهار ما نسوي جمله. يجيبوها يروح بها وماما بقات تفجعت عليا خاطر هي عندها تليفون. طلبتها هي قالت لها راني مشيت خليت سيرين وحدها. ويش بها يا اخي خليتك؟ وماما ما لقاتنيش. هي اي وماما ما لقاتنيش خاطر قلت لها انا فما وحدي من صحابي كذبت عليها الحقيقه. ماما فما وحدي من صحابي قلت لها باش تمشيو معايا. يا اخي قعدت وحدك. قعدت وكيف وحدي. روحت جيتكم؟ بعد مشيت للمكتب وروحت كليتها سيفت ريحه الحمد ما خاطرك بجاعتهم. لازمش تكذب عليهم امك وبوك راه. اما حلاوتهم ما نعمل. خاطر هما ما يحبوكمش يكذبوا. حتى انا مامي وداجي نتاعي ما يحبوناش نكذبوا.
باش ما يشيروش مشاكل باش ما يشيروش مشاكل صح. نمدوا البات نتاعنا توا. اش تقولك في الفكره؟ خلينا نعمل ملقنا فرينة. باهي عمل انت شويه فارينه بعدو هكا يزي مش برشا هكا نحلوها شوي. باهي ديما لازم تتنسخ. لازم هاي بكيكه فماش عابد يدخل الكوجينة وديما تتنسخش. ما فماش هذا خبيوها هوني حلوها بالقلقال. هاكا القلقال. نبداو بشوي بسم الله. اجا ندوروها قبل شويه باهي. نحلوها تبدا سهله. ديما الباتا جايه هاكا ندوروها. لازمنا في ساعة خاطر سينو الزبده تذوب وتتحل. دونك لازم في ساعة نحلوها. لازم تكون قرموشة هكا شوي. اي هاي توكلنا على الله. على تاك تو. أو كمل هنت. هيك نعمل هنا. نجمو نعملوها حتى اكبر من المول نتاعنا. ترمدوا المول نتاعنا هاو كذا. هاي ومن بعد كملوا نستويوها بيدينا جوست باش تتحل. هوب بلاش هيك. ما نستحقوش نحطوا زبده خاطر ديجا هي كلها زبده. ليش باش تلصق؟ نحيو الزايد. اش قولك في الفكره؟ فما سكينة. انا راه ممنوع تمس السكينه في كوجينتي. عليه؟ خاطر الصغار ما يمسوش السكينه. انا مانيش صغيرونه برشا. اي ماكش صغيرون برشا مازلت صغيره. قد عمرك انت ترى؟ 11 سنه. كي يولي عمرك 20 صاي عمرك 20 تولي كبيره. مازلت تو. تقصد من بعد ما نعمل بطاقة تعريف. كي تعدي الباك 18 بيعيش 18. 18 تولي كبيره. ذي نجمو نخبيوها في الكونجيلاتور. لا انا باش نقول لك حاجه. اش قل؟ نهار ماما وبابا مشاو خرجوا هما وخويا معاهم. انا بقيت وحدي في الدار جعت على الاخر. عملت بيتا وحدك وحدي. صحيتك وعملوا لك عركه من بعد. ليه بنينه كملها هما بريسك. جاو جيعانين يا اخي كملها هما. هذيك صح. هذي نحطوها كونجيلاتور نجمو نعاودو نستعملوها. نعملو هكا باش هي نورمالمون ماهيش تنفخ. كهو محليها هي جات العجينه عجبتني. نحطو الفاخس نتاعنا. دا كلهم فارينه هنا. حطينا. انا هكا محبهاش جاريه برشا الفاخس باش تقعد بنينه. بديت جوعت من توا. بديت سايي. هاك نحطوها هكا. توا باش نحطوها. نحسبوها هذي كش عليها شوكولاته. شنيا الشوكولاته؟ كش عليها شوكولا هذي محسوب. غني أغنية شوكو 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 شوكولاتة مامي. نعرفيش هذا شوكو شوكولاته مامي. لما خلا طلعت عمني ولا هي ولا تعمني ولا. والله ما نعرفيش. ما خلينا نعملوا نحنا شوية زينة من الفوق. باهي حط شوية مش برشا. خرج لنا الفوق ديجا حطيناه يسخن. جيب لي كعب معدنوس هكا نحطوه في الوسط زينة. تو بعد نزينوه خاطر كي نحطوها تو المعدنوس تتحرق. نيت نعاونك. سي بون. اوكي. نحط شوية من الفوق كلها جبن. هذه تارت بتاع جبن. مش سالي تاع جبن. اي سالي بريسك. زيها سي بون. محليها. حطوها في الفوق ديجا سخون 180 درجة. ويبس. نخليوها حتى تطيب. نزيد نقوي في الفوق. ننظفوا توا الدنيا. هذا لازمنا نحطوها توا. هذيك تاع نخبيوها في حاجة. نحطها هوني. نخلموا احنا الدنيا الكل يشبح لنا. فما بابي سيلوفان. نلموا شوية الدنيا. خلي كاين باش لو طون اللي احنا لمينا وريقلنا وجينا نعملوا في الجو نقولوا لهم نعودوا بعد الفاصل. ثم نواصل. غوكوكو رجعنا لكم بعد البوز ورجعتوا بحذايا جبت بابيون. باش نعمل هكا ابغا كدابغا. سالو. يا عندي بابيون زرقاء وانا بابيون صفراء. اش قولك؟ عجبتك؟ ماك تحب علي بابيون بابيون بابيون. محليه كادوك عايشك. راه جيت كنت بابيون كامله. اش قولك؟
سي بون توا ما عادش باش نحي حوايجك باش تولي بابيون. نو ما عادش. اي بي التاخت نتاعنا هاي حضرت طابت. هذيا الحبقه اللي تحب عليها انت خير من المعدنوسه. نحطوها هكا هذي حضرت على روحها. تو باش نعملوا الجو نتاعنا اش قولك؟ باهي هاي نبداو. اش باش نحطوا احنا فيه؟ نندهو. نحطوا الفخاز. نحطوا الفخاز ديجا مغسول ونحطوا شويه حليب. نحطوا كعبة ياغورت نقول برا. نحطوا الدانات. اهو الدانات. فين هو المغارف؟ المغرفه اجا نعطيك مغرفه. انت عتعرف كوجينتك. اي انت مازال ظريفه تو كي تعاود ترجع بحذايا توا هاي المغرفه ان شاء الله. خبيتها المغرفه. اي وباش نقول لك حاجه اخرى في بالك انا لابستي اليوم البسها على خاطر كيف الكوجينه. بالحق والله ميرسي. دغيا. ايوه هيك هذيا زاده زرقاء وانت صفراء وانا زرقاء وهي صفراء عكس بعضنا. اول مره انا جو مو ترانسفورم ان بابيون. عجبتني يا ما ترانسفورماسيون. الحق تحب انت الحيوانات؟ شنو الحيوانات اللي تحبهم؟ عندي عصفور في دارنا اسمه تويتي وعصفور خويا اسمه ميزو. انا عصفور خويا يضحكني فيه كيفاش يبدا في الصباح يبدا في الفجر. هو انا عصفوري كناريو وعصفور خويا بيروس. هو ملون وانت اصفر هكاكا. عصفور خويا يبدا يصيح يعمل قوي ماك تعرفوا عاد وانت يبدا يغني عاد الكنال وشايخ. بريسك مصلي على بي 9 اصوات عنده هكا يعمل صلي على النبي. ترى لحظه باش نعملوا الحس باش نعملوا احنا توا. عملوا استناو حتى يطيب. سي بون شفتوا محلاو كي تعملوا جو وحدكم في الدار خير ملي تشريو الباكويت وكل خاطر صحي براو مش على حاجه. هكا ولي وزيد شو تختار انت الغله اللي تحب وتحطها وكل شيء. تحب بنان شوي نحي القربج البيض الزيت اللي تحب انت تحطوا. انت شنو الغله اللي تحبها اكثر واحده؟ انا نحب الفخاس والتفاح زاده. التفاح قالوا باهي للبو ولي صافيه. اي باهي الغله الكل باهيه للبو. انا كنت صغيره كنت نبدا ناكل في الطماطم شويه حمار نحط طماطم هكا ديجا انا كي نبدا نسخن على الاخر عيطوا لي طمطومه في الكلاس. تاع حمار خاصه كي نحشم. كان شفت خويا انت مش يا حمار يولي بخسك ما عادش نجم يتكلم بالكدا. سلمون يولي طمطومه كي يحشم على الاخر. يا حمار نحب نحي نحيو الضو من غير مشاكل هكا ولا نزينو تو الكيس نتاعنا. جاتني فكره انا قولي عجبتك ولا نحطو هكا على الحرف. او محليها قولك هاي تبل شي كوي واحد يتشهي كلها قبل ما يطيبها. جاي حضرت لازم نحربها راهو راني راية الطفلة ذي حاربة الدنيا. باش نحكي لكم باش نحكي لكم كل ما نتفرج عليك لازمك تعمل حاجة. لازم نعمل عاملة مفماش قبل ما تطيح هذايا خليها هذيك خليها تبع الزينة نقول. جوست ننظفو اللي تبزح. خلي هذيك ما عادش نحركوه تو. صافا ما حربتهاش برشا. اما الكيس مسكين والله. نحطو تو التاخت بحذاها. هذي نحطو الباي هكا. انا باي فينو هذيك باش خاطر هذاك كبير حطينا فيه الدنيا الكل. ونحطو التاخت بحذانا. فما غنية قلت لي خلينا نغنيوها زاد. فكرني بها شوية. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا جوهرنا هنا في القلب أمانة. أوه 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 أوه
يزينوا من الغنية خليني نكمل. محلاه ان توكا الغنيه. ميرسي. هاكا ملي عملنا الطاخت سالي نتاعنا وعملنا الميلك شيك بالدانات وحربنا الدنيا بالشوكولاته سي بون معناها تو نجموا نقعدوا نغطسوا في الماكله نقول لهم باي باي يا ما قبل باي باي. قاعدين تفرجوا فينا. لا لا حق شنو؟ نسيت حاجة. شنو هي ترى؟ باش نعمل ديديكاس على عائلة ماما زروق، عائلتي انا داود ما نقعد نسمي فيهم بالواحد دونك هاك كلهم. ونسلم زيادة على صحابي وجيراننا وماما وبابا بيان سور كان يتفرجوا عليا وخويا زيد والناس الكل اسباس عايده ليه؟ تاع عيدودة زيد. باهي مالا نتقابلوا الأحد الجاي في حلقة جديدة من كوجينة اليوم جونيور وتو قعدنا كي نقولوا لكم ترى. تشاو تشاو. أبغى كدابغا. سالو. يا عندي بابيون زرقاء وانا بابيون صفراء. شقاولك عجبتك؟ ماك تحب علي بابيون بابيون. هاي. نبيك ما صحيش خاطر وديتو باش نصوروها. لا والله مين. الطاولة أبيض مسخط. هذا البرنامج برعاية الفرجة ما تحلى كان مع سيدة. سيدة عالبنا متفاهمين. هيا نعيش المغامرات. مهمتنا نلقاو خريطة الكنز. شوف لازمنا نشوي ديليسو باش نلقاو الحل. سي بون لقيتها. ديليسو معمول بأعز حليب ديليس وفيه 10 فيتامينات. وانتي سيدة عيش المغامرات مع ديليسو بيغات. اكتشفوا بالنت ميني بات وردة جديدة للصغار كهو وللكبار زيادة. وردة سرها المحبة.